أروي لكم عن قصة للمصطفى إذ قام يوما في الجهاد منظما رص الصفوف كما الصلاة تصفهم فكأنهم بنيان سد أحكما. وفي الحلقة الثالثة من ليالي ألف ليلة وليلة يحكى أن كان يا مكان يا سعد يا إكرام في قديم الزمان والله ما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. كان نبي الله إدريس عليه السلام من الأنبياء الذين أعطاهم الله العلم والفهم وحسن الكلام، وقد قيل بأن اسمه عليه السلام مأخوذ من عنايته بالدراسة، حيث كان كثير التأمل والتفكر في ملكوت الله تعالى وشغوف بكل ما هو هام، وبالصحف التي أنزلت من قبل الله تعالى من قبله على آدم عليه السلام. فأكثر النبي إدريس عليه السلام التفكر في هذه المنزلات، وهو أول من خاط الثياب وأول من خط بالأقلام. وعندما بعث نبي الله إدريس عليه السلام بالنبوة أمر الناس الالتزام بالشريعة القويمة التي أنزلت على آدم عليه السلام، فآمنت به مجموعة قليلة من الناس، أما بقيتهم فقد أعرضوا عن دعوته عليه السلام، فخرج بمن آمن معه من بابل التي كان قد اتخذها مقرا له حتى وصل إلى مصر، ووقف على نهر النيل وبدأ بتسبيح الله وذكره والثناء على صاحب المقام. وبعد ذلك بدأ يعلم قومه الأخلاق الحميدة ويأمرهم بالعبادات كالصلاة وذكر الله تعالى والصيام، كما كان يعلمهم الطهارة وينهاهم عن شرب ما يسكر، وبنى عشرات المدن في هذه المجموعة. وتوفاه الله سبحانه وتعالى هذا النبي الكريم صاحب الشأن الهام. وفي الحلقة القادمة طفلي العزيز سنتعرف على قصة أعظم سفينة في التاريخ.